كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ جمعه مباركه، تدخل عليكم بالصحة والهنا والرزق. بغيت نعطي واحد المعلومة صغيرة للناس اللي كيديروا كسكسو كل جمعه. تقول لي درتي كسكسو ثاني ام مليكه؟ انا الكسكسو عندي في الدم، العشق، انا العشق والحب هو كسكسو. بغيت نوريكم الطريقة ديال القرعه. لما كتشري القرعة ديال السيمانه، حنا عارفين حنا المغربيات كنمشيو للسوق كل اسبوع، صافي يا صوفيا عمر، بس كنمشيو كنتقضاو التقضيه ديال الاسبوع. التقضيه ديال الاسبوع اختي كنجيبو فيها القرعة وداك الشيء دوز بها السيمانه. حنا فينا بلوه، كل سيمانه في وسط السيمانة كنديرو الطعام، كنشرو بكمية وكنحطوها. انا درتها واحد النهار، لقيت فيديو دايرينو على اليوتيوب، كيديروا فيها الطحين، كيبربروها بالطحين ويديروها في ميكا ويحطوها في الثلاجه. درتها ما صدقتليش، خسرت، فهمتي؟ ها هي جايباها من السيمانة اللي فاتت، عندها اسبوع وشي حاجه. درت لها كنينكس ديال الكوزينه، كنينكس اللي كديريه للبطاطا اللي كيشرب الماء. درتها، جبت طرف كبير درت منه المرة اللي فاتت. ها انت شوفي تبارك الله كي دايرة من الداخل. انا كنحيد منها كنينكس، غندير منها اليوم الجمعه. ها نتوما شفتي، تحيدي منها كنينكس كتولي شوفي كي دايره، فيها حتى شي حاجة لا خامجه لا دخلها الخماجيه لا ريحتها غزاله غير القرعه، فهمتيني؟ هذه معلومة عطيتها الحبايب ديالي ديال المغرب، الغزالات ديالي، ولاد بلادي. ان شاء الله يا ربي جمعه مباركة تدخل عليكم بالصحة والهنا. هذا هو اللي بغيت نوصل اليوم. القرعة ديريها في الكنينيكس، لويها في الكنينيكس ديال الكوزينة اللي كنديروا عليه البطاطا باش كيشرب الزيت. هذا غديري فيه كنينيكس ديال الكوزينه، فهمتيني؟ كتلويه فيها، كديريه في ميكا وكديريه في الاخر. ولو عندك كنينيكس هذا اللي كتمسحي به يديك لما كتاكلي او كتمسحي به وجهك، اللي كيكون عامل بحال الفوطه، هذا واعر ما كيخليهاش تخماج. هذه هي المعلومة اللي بغيت نقولها لكم اليوم. خليتكم على خير وباي حبايب قلبي.